شلونكم؟ شخباركم؟ ونبدي فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. طبعا بنات، بعد ما خبزت وكملت، مثل ما تشوفون لقيت ابو علي جايب المسواك وخاله بالصالة، فقلت خلنا افتح كاميرتي واصور لكم شنو جايب. مثل ما شفتوا هنا جايب خضرة وتفاح وبرتقال همين، وهنا شنو هذا؟ خيار طبعا للطرشي. وهنا بنات جايب تمن بشاور، ولين مخلص عندنا العادي، وبهارات صفرة. وهاي هنا طبعا بنات جايب دجاجة، بما انه اليوم خميس فلازم نذكر موتانا، واللي يقول اليوم مو خميس، انا صورت الفيديو يوم الخميس وراح انزله يوم الجمعة العصر. وهاي كمية الجزر طبعا بنات راح اسويها طرشي، قلت لكم بما ان شهر رمضان قرب فلازم نسوي طرشي، وراح انزل لكم طريقته همين. وهسه راح ابلش هنا بتقطيع الدجاجة، تقطيع عادي، يعني اني سويتها 6 وصل، وبعد انتم حسب رأيكم كم وحدة تسوونها. انا عني الدجاجة اسويها 6. وهنا بديت حتى اعرق الدجاجة بنات، شعلت النار وخليت الجدر، وهنا مكوناتي محضرتها طبعا على السريع، اللي هي جزر مكعبات وبتيتة مكعبات وبصل هم راح اسوي مكعبات. وهنا راح اضيف لها طبعا نومي بصرة وبهارات صفرة مال تشريب وشوية زيت. وهنا بنات راح احمسها حمس كلش كلش لحد ما تطلع الزفارة مالتها، وهنا ضفت لها ماي وراح اتركها على نار ناصية، ما ضفت لها ماي هواي، قليل. هنا بديت اركب التمن، هنا جدرية على النار خليتها وبيها زيت وشعرية، وبديت احمس، حطيت هنا بهارات صفرة للتمن، هم بديت احمس الشعرية لحد ما تنطيني اللون اللي اريده، يعني لحد ما تصير الشعرية حمرة حتى اضيف التمن. هنا بنات ضفت التمن، شفته يحتاج مي، حطيت له مي والملح، هم تركته على النار، اتركه لحد ما يقرض الماي مالته. وطبعا بنات هذا شكلهم النهائي، التشريبة هيك شكلها، والتمن همين يحتاج بس تهدير. راح انص النار عليهم كلش. هسه بعد ما هدرت التمن ونصيت التشريبة راح انتقل حتى اقلي الدجاج حتى يكمل عشاني بنات. هنا بديت اقلي الدجاج، حطيت اول وجبة. هنا بنات اول ما استوت اول وجبة يعني طلعتها، وهنا راح اصب عشاء بعد بما ان كمل عشاني، فراح اصب على وقت لانه هو ثواب. هنا صبيت العشاء، وهنا هذا الشكل عشانه، وسهمنا وسهمكم الف الف عافية. بعد ما كملنا طبعا راح اغسل المواعين مالت العشاء. مرات بنات اخليهن للصبح يعني لأنه شوية، ومرات لا، اذا طبعا عندي وقت اغسلهم ما اخليهم، مرات لا اتعاجز لان جهال وتدرون يعني. وبعد ما شطفناهن وكملنا الغسل نترككم شوية ويا الفيديو. بنات راح اراويكم ذني المنتجات اثنين، ذني بنات ريح اللي هن وحدة هاي نسائية اماراتية بس عطرهن يجنن، جابهن طبعا ابو علي ويا المسواق، بس خليتهن بنهاية الفيديو حتى اراويكم اياهن على راحتي. عطرهن يجنن بنات، يعني لقاهن تنزيلات وقال خلنا نجربهن، جبت من عندهن، بس عطرهن يجنن. هاي وحدة نسائية طبعا الحمراء، وهاي اللي يجي شكلها على اسود ما اعرف هي سودة، هاي رجالية بس عطرها يجنن دمار. وطبعا بخيت لكم شوية من عندها. وهنا بنات وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى لا تنسون اللايك والاشتراك. وشاركوا الفيديو ويا أصدقائكم. إن شاء الله عجبكم. مع ألف سلام، أحبكم هواية، انتظروني بالفيديو الجاي.